تتحملي مسؤوليتك؟ نتحملها. جولة من واد سوف، اعطوني تصفيقة على عبد الواحد. ماسينيسا وناس بجاية. 190 مليون، بزاف دراهم. على الإجابة رقم 3، 190 مليون سنتيم. أين أقيمت أول بطولة لكأس العالم للقارات؟ البرازيل، روح البرازيل، البرازيل، رقم 4. استهتار. Cash or Splash، نهار الخميس 29 تاع العشية على شروق تيفي.